عليها. حتى réveillon تاع القور. احنا عندنا العيد الصغير والعيد الكبير، وعاشوره اللي عنده المال يعطي الفقراء والمساكين ويدعوا رب العالمين باه يفتحها عليهم. احنا ما عندنا حتى réveillon، ذوك يديروا فيها كل حرام، وهالنوال اللي يعلقوا فيه في الحوانت والزجر. اني نشوف العرب يديروا الزجر تاع la Noël، حرام عليهم. عليهم ما يعيدوش معانا. على ما يعيدوش؟ jamais ذبحوا كبش قور ولا داروا كيما احنا، غير العرب يحتفلوا معاهم. اللي تبع دينه يتبع، واللي قعد معاهم هو معاهم. وهذا ما تشوفيش بلي هذه من بين الاسباب اللي ربي حبس علينا المطر؟ على فعالنا. لو كان جينا تادين ربي ونطلبوا ربي ومؤمنين ونحلوا على بعضنا ونحبوا بعضنا، ربي يفتح علينا. احنا كل واحد نفسي نفسي، واحد ما يخمم على واحد. انت تعشى وانا نبات جيعانه، ما تخممش عليا. انت ولادك يذبحوا ولا ولادي عرايه، ما تخممش عليا. هذا مش اسلام. الاسلام رحمه. كل بدعة، وكل بدعة ضلاله، وكل ضلاله مولاها في النار. والله احنا لازم الاسلام نعيدوا العيد الصغير نفرحوا، العيد الكبير برك عاشوره كيما يصدقوا الناس خوتهم الزواليه باش ربي يعاونهم في المال تاعهم. احنا رانا اسلام. تقعد الطفلة تكيف الدخان، الطفلة تخرج عريانه، ما عندهاش خوها، ما عندهاش بويها، ما عندهاش عمها، امها تنهيها، والو طاق على من طاق. لا لا، والو والو والو، ماش كيف كيف. والله والو. المرأة تاع بكري نية، ما تخرجش من الدار وتحشم وتستحي وتقدر الراجل. انا كنت بحال ما نكحلش عليا قدام راجلي، كنت كي ال poupée كي نمشي برا في الشوارع هاك الغاشي فيا. حنا تاع قسنطينه كنا نديروا الملايات، الملايه الكحله هذيك، والله العظيم عيني غير كي كحلهم نحشم منه راجلي. صح تبدل الزمان، الوقت تاع دوكا وماشي. لا لا لا، الزمان لاباس عليه، العباد اللي تبدلوا. يقول لك تي قلتي لي دوكا المراة تاع بكري وتاع دوكا ماشي كيف كيف، يقول لك بصح ثاني الوقت تبدل. دوكا تاكل في الزنقة ما طيبش. حنا بكري نطيبوا في الدار، نتغدوا في الدار، نتعشوا في الدار. ودوك تتعشى برا، تتغدى برا، تروح للقهوة تجيب لي بيتزا. وتتكسل. كل حاجة ولا تتباع برا، المحاجب كلش برا. اليوم داروا في الزنقة بالضفار هذيك باش ما يروحوا لهمش، باش ما يطيبوش. نقول ربي يهدينا وربي يسقم الجزائر، الجزائر مليح، الدول كاع غايرين منها. دزاير تيوب، أول قناة إلكترونية في الجزائر.